اللي انا بصفي الصلصه، شايفين حته الطماطم اللي هي الماسكه دي كده، حتى مهما تضربيها القشره بتاعتها وكده ما بتبقاش برضو ايه حلو مع المكرونه في الصلصه يعني. نفضل نعمل فيها كده لحد ما نصفيه القش والبذر بتاعها. شايفين اهي ابتدت الصلصه بتاع الطماطم كلها تنزل، ومبقاش ايه معايا غير القشر والبذر. شايفين كده مبقاش معايا اهو غير القشر والبذر خلاص بتاع الطماطم. هنروح شايلين المصفى كده. شايفين الطماطم اهي بتاعتنا بتغلي اهي وحمرا ازاي. بصوا بقى الله على لونها، الا كمان بقى لما تغلي دلوقتي وهنحط بقى شويه التوابل بتاعتها. اتفرجوا على ريحتها وطعمها عامل ازاي. احلى حاجه بس وهي بتتسبك كده ننزل عليها بس يعني ربع معلقه سكر، حاجه بسيطه خالص كده بتديها طعم سنه كده تيست جامده. وبعد كده ننزل بقى بالتوابل بتاعتنا. بتغلي معانا ايه، هنروح نازلين بواحده الماجي بتاعتنا كده. ننزل برشه الكمون بتاعتنا، رشه من السبع بهارات كده، ورشه بسيطه برضو من الفلفل الاسمر بتاعنا كده. وطبعا مش هننسى ايه رشه الملح بتاعتنا. والتقليبه بقى بتاعتنا الجميله كده، ونسيبها بقى تاخد وتدي كده ايه مع نفسها. اتفرجوا بقى على المكرونه الصلصه بتبقى لازقه فيها ازاي، ولا طعمها كمان بيبقى حكايه. بس وكده بقى هنوطي عليها ونغطيها ونسيبها تاخد وتدي كده لحد ما تتقل معانا شويه، وبعد كده نحط المكرونه.